جيبسون اخذ تسديده بعيدة بعيدة يا جوناثان يا جيبسون، حلوة كثير التسديده على دفاع المنطقة واخذ فيها خطا كمان من ماكلين. basket in لجوناثان جيبسون. بوبو اخترق، بوبو مرر، الحرفوش صدد عن ال arc، بيسجل الحرفوش. جوناثان جيبسون رح يسدد، مش معقول مش معقول جوناثان جيبسون. صالح فريق الحكمة، تمريرة جيبسون لعزيز عبد المسيح، open shot، بيسدد عزيز، بيسجل عزيز عبد المسيح نقطته الخامسة. تمريرة طويلة بتوصل لباسل حرفوش، باسل بياخذ كمان تسديد الرابعة للحرفوش، 12 نقطة لباسل بال game. المدرب جاد الحاج، عزيز اخذ التسديدة، بسجل عزيز نقطته الثامنة بال game. عم تشتت ثلاثية الجوي على الشرطة، خلص الشرطة بيصير خارج المنافسة بالدوري العراقي. وجوناثان جيبسون دفاع ممتاز كان من السكويك، بيعمل steal عزيز، بسدد عن ال arc، بسجل الخامسة، 18 نقطة. عزيز اخترع، عزيز فضية فضية للحرفوش، تسديدة ثلاثية، بسجل الخامسة.